صباح الخير مامي. بني هاشم، جعل صبح قمر بني هاشم، قمر بني هاشم، وقلبي حتى بالكلام يلح يا قمر علي. يا بابا الجمال، اويلي، الحركة، الحضور، الهيبة، اللمعان، الجمال، الكاريزما، اويلي الحركة، لا لا لا، هاي الشخصية القوية عمي، حركات، بركات، سوالف، اشياء، امور. هاي شنو هاي انتي؟ اويلي بعد ناس، اويلي يابا، حركة الاوه، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ ما اتحمل. الله، كاريزما، حضور، شخصية، لمعان، بريق. شنو هاي انتي؟ شنو هاي؟ شخصية، شخصية يا مامي.